اول حاجة باش غادي نقدروا نعاونوا هاد الناس المهتمين اللي كيقدروا يخرجوا منهم مخرجين هو كنعاونوهم باش يقدروا يصقلوا هذيك الموهبة اللي عندهم ويطوروها شوية، باش ماشي غير نوجهوا في المجال ديال الهاوي، باش يولي مخرج هاوي ومخرج احترافي، ولكن تقنين شوية باش نقدروا pour les corriger صحيح هذوك المعلومات اللي عندهم ويقدروا يخرجوا بفائدة من الورشة، انهم هذوك المعلومات اللي عندهم اللي كتكون تقدر تكون خاطئه، تقدر تكون ما كايناش، يقدروا يخرجوا بها، يخرجوا بمعلومات اللي تكون صحيحه. و الهدف اللي كنركز عليه انا ماشي يخرج من عندي هذاك المتكون monteur professionnel ولا، mais au moins كيقدر يخرج يعرف بعدا شنو هي هذا les ingrédients ديال un film، كيفاش كيدوز، المراحل اللي كيدوز منها الفيلم، المراحل اللي كيقدر يدوز منها ال tournage، les techniciens اللي كيكونوا تما. عاد باش كندوز كنهضر لهم على ال logiciel اللي غادي نخدموا عليه في المونتاج الرقمي، لان الغرض ديالي ماشي هو غادي نعلمهم هذاك ال logiciel، ان ال logiciel راه تقدر تمشي للانترنت وغادي تعلم وسيلة بواحد الطريقة. كاع les tutos كما كاين في الانترنت كيكون، ولكن ان هذاك ال participant اللي كيكون عندك باش تصلح له المعلومات ديالو وكتحبب له déjà ال domaine وتعطيه واحد الحماس، واحد l'envie باش يخرج حتى هو يدير افلام، يصور ويجي يخدم عليهم. هذه هي من المهام المهمة ديالي اللي والدور ديالي علاش انا هنايا. نعم. من بعد donc انا كيف شفتوا اليوم قسمت ال groupe على مجموعات باش كل مجموعة تحمس وتخرج تخدم باش يشوفوا دوك الاجواء، باش ماشي غير يجي وغيجلس derrière le PC وياخذ les images ويخدم عليهم، خصو يعرف المراحل اللي كيدوز منها التصوير. donc درت لهم انها تمارين باش غادي يخرجوا يديروا يصوروا ويجيبوا هذوك الصور. donc غادي يلعبوا بعده ادوار، دور ديال السيناريست، دور ديال المخرج، دور ديال المونتاج. المونتاج نقدروا نقولوا انتاج، غيكون داكشي تكلفة بسيطة، ما غاديش ندخلوا في الانتاج، ولكن الدور ديال ال monteur عاوتاني باش يشوفوا الاخطاء اللي غادي يوقعوا فيها في المونتاج واللي خصها تتفادى في الاخراج. شنو هي الاضافات اللي تضيف هذه الورشة للانشطه ديال المهرجان بصفة عامة؟ ما بين اضافه نوعية. اضافه نوعية انا نقدر نقول لك بان الفكرة ديال الورشات ولات من بين ركائز ديال اي مهرجان. donc اي مهرجان اللي كيكون فيه الورشات كيكون عنده واحد القيمة كبيرة، لان مثلا هنايا في المهرجان ديال خريبكه كنشوفوا بان المستفيدين كلهم من مدينة ديال خريبكه، في خريبكه ما كاينينش مدارس ديال السينما، وكاينين طاقات كبيرة اللي كتهتم بهذا المجال. منين بديت انايا من 2009 ولا ما عرفتش شحال من واحد كيكونوا عندي في l'atelier، دابا تبارك الله عليهم راه كيخدموا افلام قصيرة، بلا ما نذكر سميات، mais راه بداو سميات اللي كيبانوا بزاف في خريبكه، بداو سميات. كلمة اخيرة استاذه اللي عطاو الثمار ديالهم. donc باش نختم لك نقول لك بان الافادة ولا الاضافة اللي كيزيدوها الورشات هو انهم كيقربوا السينما من المستفيدين. donc الصورة اللي كيشوفوها على ديك الشاشة والافلام اللي كيشوفوها في ال grand. حنايا كنحاولوا نوريوهم les coulisses ديالها، وكتحاول تخلي هذاك المستفيد يتقمص الدور ديال المخرج، ديال السيناريست وديال ال monteur، وباش في دوره اخرى يقدر تا هو يخرج بفيلم قصير. لان معروف على الصعيد الوطني دابا ولاو مهرجانات كثيرة ديال الافلام القصيره، donc علاش لا؟ كاع المخرجين الكبار بداو بافلام قصيرة ديال الهواة، donc كلهم شاركوا في افلام الهواة. شكرا. donc الثمار ديال المهرجان ديال هاد الورشات كنلاحظوها في الافلام القصيرة اللي كيخرجوها ويديروها من بعد.